السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في حلقة جديدة من كلام أهلاوي. واحد يقول لي طبعا يا ابني، ما أنت خلاص ما بقتش بتعمل فيديوهات غير لما الأهلي يتعثر ولا يخسر عشان تطلع تنتقد تهدم في النادي وفي اللعيبة والكلام ده. لا والله خالص إطلاقا يا جماعة، أنا كان عندي ظروف خاصة، أنا كنت مسافر وما عرفتش إن أنا آخد يعني العدة معايا أو إن أنا أصور أي فيديوهات خلال الفترة اللي فاتت دي. وكده كده كنت محضر حلقة يعني واتفرجت على المباراة زي بقية المشجعين كلها، بس أنا ما حالفنيش الحظ إن أنا أقدر أسجل لكم حلقة. فمعلش حلقة النهاردة هتشمل كلام على المباراة اللي هي بقى لها كام يوم يعني. مباراة الزمالك ما فيش حاجة نتكلم فيها، مفيش حاجة نعلق عليها يعني. الزمالك كسب مودرن سبورت، يعني مش حاسس ان في حاجة، مش خبر، فده الطبيعي. هو انت اللي ما كانش طبيعي تعادل معاه، بس مش هنرجع نتكلم في الموضوع ده. هنخش في مباراة الاهلي وفاركو. حاجات حابب اعلق عليها مبدئيا. بس يا جماعة موضوع تريزيجيه، عشان انا مؤخرا شايف الناس كتير بقت بتتكلم عن موضوع تريزيجيه. انا رأيي، واللي عايز يرجع يشوف الفيديوهات اللي قبل كده، رأيي في تريزيجيه ما زال، او يعني كان وما زال هو نفس الرأي لحد النهارده. تريزيجيه في بيك، في الأحسن فترة لمحمد صلاح كان تريزيجيه هو الأحرف. وعشان ما الاقيش حد في الكومنتات جاي يقول لي بقى تريزيجيه أحرف من صلاح، أنا عارف إن هو هيقولها بالصوت ده وهو بيكتبها في الكومنتات. بصوا يا جماعة، أنا ما بتكلمش مين أنجح، ما بقولش مين اللي عمل اسم لنفسه أو عرف يسوق لنفسه، مين صاحب المسيرة الأكبر، مين الأشمل. أنا ما بقولش كل ده. أنا بقول إن تريزيجيه، واللي اتفرج على تريزيجيه في الفترة دي، الفترة اللي كان صلاح فيها في أفضل حالاته، عارف أنا بتكلم فيه كويس قوي. تريزيجيه كان يزال الأحرف في شغل القدم والترقيص والواحد على واحد والكلام ده، بس صلاح أشمل طبعا. فأنا رأيي في تريزيجيه ما اتغيرش. تمام. خلاص، من ساعة ما تريزيجيه جه وحصل كذا وقعة كده، ما كانتش البداية الأفضل لتريزيجيه. الناس كانت مستنية منه أكبر من كده بكتير، مش على مستوى اللعب الفني بس. الناس كانت مستنية كابتن في الملعب يشد بقى اللعيبة دي. عايزين شخصية قوية جاية تشد اللعيبة دي، كنا بنتوسم ده. طيب، هل تريزيجيه شايف ردود أفعال الجماهير؟ شايف إن جماهير النادي الأهلي مش راضية عليه؟ وده باين جدا. باين على تريزيجيه إن هو عايز يصالح جماهير النادي الأهلي، بس هو تريزيجيه الموضوع واخده، أو يعني طريقته اللي هو بيحاول يصالح بيها جماهير النادي الأهلي، واخداه في حتة يعني اوحش من اللي هو كان فيه، اوحش من البدايه. لان تريزيجيه بيتحول دلوقتي ان هو عايز يرجع ناشئ تاني. بيغلط دلوقتي غلطات بتاعت ناشئين، لعيبه لسه ما عندهاش خبره في الملعب. فاكرين يا جماعه لما كنا بنتكلم على امام عاشور، الجرينتا اللي عند امام عاشور اللي الناس كتيره بتحبها وانا شخصيا بحبها؟ فيا جماعه الموضوع ببساطه يعني امام عاشور صغير، فان هو يطلع منه الحاجات دي عادي. مش ناشئ، امام عاشور مش ناشئ، بس عادي لسه سنه صغير، يسمح له ان هو يبقى عنده الحتت دي والحفرقه. وانا عندي جرينتا، مع اني قلت قبل كده وما زلت عند رايي، انت مش محتاج الجرينتا دي في كل مباراه، لان الجرينتا دي في مباريات كتير بتخسرك. لان في مباريات عادي انت بتضيع فرص وبتضيع اهداف عشان في لعيب معين عايز يظهر الجرينتا، مش وقتها تماما خالص. هاتوا جوان وبعد كده يا ابني لما يبقى في مباراه تستحق ده ابقى اعمله. هي الجرينتا مش عمال على بطال. فالمباريات اللي فاتت بقى احنا شايفين تريزيجيه عشان يحاول يعوض اللي هو ما ظهرش فيه. فتحس تريزيجيه في الملعب ناشئ، بيحفرك حفركات غريبه، بيجز كده وبتحسه بيجري، عارف اللي هو كده كده. انت مش محتاج تعمل كل ده. تريزيجيه انت لعيب ذو خبره جاي تضيف طبعا النادي الاهلي، بس مش بده. فين العقل؟ فين الرزانه زي ما بيقولوا؟ الهدوء، التكتيك، التفكير، الكور المهاريه البسيطه، من غير ما اقعد اعمل كده واجز واخش بدماغي وازق الكره واجري وراها. يعني ما اعتقدش خالص ده مش مستوى تريزيجيه، ده رقم واحد. وانك ترجع تاني تحاول تبقى في ناشئ، او ترجع ورا 10 سنين عشان وتبقى بالجرينتا دي، انت مش محتاج تعمل ده تريزيجيه، لان هو مش وقته خلاص. يعني انا مش بقول تريزيجيه كبير ولا حاجه، بس هو مش سنه حتى، ده لعيب خبره. يعني معلش يا جماعه، دلوقتي انتوا بتشوفوا ليونيل ميسي مثلا دلوقتي بيجري زي زمان، تقول لي بقى انت بتقارن، انت فاهم قصدي؟ ما تقعدش والنبي ايه تحاول تطلع اي حاجه في الكلام وخلاص. ميسي دلوقتي ما بيجريش زي زمان. ميسي زمان كانت الجرينتا وواحد يكعبله يقوم ويكمل جري ومش عارفه ايه وبتاع. لعيب عايز يثبت نفسه. تقول لي ميسي كان عايز في وقت ما ميسي كان عايز يثبت نفسه، كان بيلعب وسط عتاوله برضه، حتى لو هو اللي ظهر فيهم، بس كان بيلعب وسط عتاوله. فكان طبيعي ميسي ياخد الكتف من هنا تلاقيه راح واقع قايم تاني بيجري ويحاول ويحفرك وبتاع. ميسي دلوقتي ما بيعملش كده. فتريزيجيه انت اسمك كده كده موجود.
النادي الاهلي عارف مين تريزيجيه، وجماهير النادي الاهلي عارفه مين تريزيجيه، واللعيبه عارفه مين تريزيجيه، والفرق اللي انت بتلعبها عارفه مين تريزيجيه. فانت مش محتاج تثبت حاجه، انت محتاج ترجع لمستواك، تلعب بالخبره اللي عندك اكتر من الجرينتا، لان انت عندك الخبره، انت مش محتاج الجرينتا في حاجه، مش محتاج الجز ده. فدي نصيحه والله. انا يعني انت تقول لي يعني هو تريزيجيه يسمعك؟ لا يا سيدي، الناس تسمع وتفهم ان احنا مش محتاجين تريزيجيه ده. عشان انا اتكلمت كتير على موضوع تريزيجيه، كفايه يعني خلاص. موضوع محمد هاني مع حكم المباراه، طبعا هتقول لي هاني لعب، انا شايف هاني لعب مباراه فير، ما لعبش المباراه الافضل ولا الاحسن في التاريخ. وانا اصلا مبدئيا شايف الهدف بتاع مع محمد شريف لما هاني عرض الكره، انا شايف ده ذكاء من شريف اصلا، ودي حاجه احنا عارفينها من شريف من زمان، ان شريف بيتحرك للكره. محمد هاني لعب عرضيه ما كانتش رايحه للشريف خالص، هي عملت بند على الارض، طلعت محمد شريف هو اللي نزل لها. انا اسف لو قلت محمد شريف هو اللي عرض، انا قصدي محمد هاني يعني. ومحمد شريف هو اللي نزل لها واداها واحده كده عشان تروح. زيزو يا جماعه، زيزو اللي كل فيديو هقول الجمله دي من ايام كاس العالم للانديه، لما قلت لكم اصل في حد علق على الكلام اللي قلته في الحلقه اللي فاتت نفس الكلام ده، قال لي هو زيزو شارك في ايه في كاس العالم للانديه؟ لا، ارجع اتفرج على المباريات، ما تتفرجش على هايلايتس وتقول لي هو عمل اسيست فين ولا عمل ايه ولا عمل ايه. اتفرج على هايلايتس، شوف الهجمات دي ابتدت ازاي، وزيزو ساهم ازاي في تحركات اللعب اللي ادت للاربع تجوان اللي انت جبتهم في كاس العالم اللي هو في ماتش بورتو اليتيم. ومن يوميها زيزو اي هجمه بتنتهي بهدف، 90% من الهجمات اللي بتنتهي باهداف المفتاح هو زيزو. زيزو هو المفتاح. طبعا ده من ساعه امام عاشور ما بقاش يعني من ساعه الاصابه يعني، ولسه لسه ما رجعش. فانا بتكلم على زيزو دلوقتي، زيزو اللي ظاهر دلوقتي. محمد علي بن رمضان طبعا يعني ما فيش كلام تقدر تتكلم عليه يعني. شفتوا اللعب عامل ازاي؟ بقيه اللعيبه بقى انا لسه مش عارف يعني. انا بالنسبه لي الاهم تريزيجيه صفقه جديده، خلاص بقى مش هقعد اهري فيه تاني، مش في تريزيجيه يعني، قصدي في القصه بتاعت تريزيجيه. فحبيت بس اعلق على موضوع هاني. نرجع لموضوع هاني تاني. بصوا يا جماعه، انتوا شايفين بقى الحكام بتتلكك ما بتتلككش. انا سبحان الله انا مستغرب اصلا يا جماعه ان احنا اول مباراتين في الدوري وبنشتكي من الحكام. اول مباراتين هو احنا لحقنا يا جماعه حاجه تبقى موجهه ولا حد بيضايق النادي الاهلي واحنا لحقنا نعمل حاجه؟ الناس ما استفتحتش عشان يعني يبقى الحكام بتعمل حاجه. هاني بقى فعلا قال للحكم حاجه، بس الحكم ما عجبوش في اول مره، بس كان مستحلف له فاق الثانيه تشوف بقى ده صح غلط. انا برضو شفت ان يعني للامانه يا جماعه يعني الراجل كان بيكلم هاني وهاني مش معبره، مسيح ودانه وماشي. فانا برضو مش فاهم يعني دي برضو من هاني غريبه جدا يعني. حتى انا شفت كومنت يعني غلطه ما يعملهاش ناشئ فعلا، حكم بيكلم يا عم اقف كلمه يعني، اقف رد عليه. انا بقى مش بقول انا مع اصلا الطرد ولا ضد الطرد، شايف ان هو اتلكك له مش متلكك يا سيدي، انا رايي انا شايف ان هو اتلكك له، بس هاني اللي سمح له بده يا جماعه. ما هو انا ما يبقاش الحكم عمال بيكلمني وانت ما في، ما هو لا، ما ازاي ما احترم حتى الحكم. تقول لي يعني هو ابوه مش ابوه يا سيدي، انا بقول لك اتلكك له، بس يعني غلطه انت ما تحطش بقى نفسك في المواقف دي يعني. المفروض يا جماعه اللعيبه اللي عندها خبرات فاهمه الكلام ده. حاجه مهمه على اللي جاي خلاص، احنا يعني كسبنا ماتش فاركو، واللي شايف يا جماعه للامانه بقى عشان انا ما تعبش نفسيا منكم في اول الدوري، اللي شايف ان احنا ادائنا كان عالي قوي في ماتش فاركو، لا انت ناقصك كتير يا ابني بقى في الكوره يا جماعه. فاركو ما عملتش بربع جنيه كوره، واسمع الكلام اللي انا بقوله لك. فاركو كانت تايهه في الملعب. فاركو لما ضغطت جابوا جون. تقول لي غلطه شوبير مش غلط، انا مش جابوا جون. ما هو ده لما ضغطوا، ما انا بقول لما ضغطوا غلطوك وجابوا جون. لكن فاركو طول المباراه فاركو تايهين، اللعيبه تايهه، الدفاع تايه، اللعيبه بتاعتك بتتحرك بمنتهى السهوله، بيعملوا تحركات وارتقاءات ولا في اي حد مركز. تقول لي يعني هم مفوتين؟ لا انا ما بقولش مفوتين، وما قلتش ان انت ما اديتش كويس، بس انا بقول ان انت ما لعبتش المباراه الافضل، ولا هو ده الطبيعي ان انت تبقى شايفه اللي جاي. ليه؟ لان فاركو ما قدمش. نبدا بقى نحكم على ده امتى؟ هل خلاص اول مباراه كانت غلطه ومش هتتكرر واحنا تمام وماشيين على الخطه السليمه؟ انا بالنسبه لي انا ابدا ده، ومصالحه الجماهير على السنه اللي فاتت كلها تبدا امتى؟ ماتش بيراميدز. تقول لي يعني غزل المحله نخسره؟ لا، انت اصلا لو خسرت ماتش غزل المحله او تعادلت ماتش غزل المحله ورحت كسبت بيراميدز، انت هنا عندك مشكله ثانيه، انت هنا عندك مشكله انت ما عندكش استمراريه بقى، دي مصيبه ثانيه. ده معناه ان انت هيبقى عندك تخبط، انت مش عارف اللي جاي ايه، مش متوقع اللي جاي ايه. لكن هو من الطبيعي ورقميا وحسابيا وتاريخيا وكل حاجه طبيعي ان الاهلي يكسب غزل المحله المباراه الجايه. فانا اصلا مش هتناقش في مباراه غزل، يعني ده مش نقاش اساسا. احنا طب يعني ده نخسره ولا لا، ده كده لازم نكسبه، ونروح ماتش بيراميدز اللي احنا ما كسبناهوش السنه اللي فاتت ناكلهم.
بص يا جماعه، اصل الجماهير كانت واضحه قوي من بدايه الموسم، كانت واضحه قوي من اول مباراه لما لقوا الاداء وحش. السنه دي ما فيهاش هزار، ما فيش حد من الجماهير طايق خلاص. احنا بلعنا زلط السيزون اللي فات، والدوري بلعناه بالمشاكل اللي حصلت لكن افريقيا بقى وكولر واللي حصل من اللعيبه والتخبطات والخناقات بتاعت اوضه اللبس ومش عارف ايه، اللي عرفنا ان في جزء منها صح وجزء كان افتراء ما يخصنيش. بس جماهير النادي الاهلي جايبه اخرها. طبعا فوق كل ده طبعا الاداء بتاع كاس العالم للانديه. لعبت اول مباراه ورحت سايب بعد رامي الفوطه، مش خلاص ما انا لعبت مباراه كويسه بس ما سجلتش، خلاص يبقى ما اعتمد بقى ان هو ايه، ربنا مش رايد يا سيدي ويلا نرمي الفوطه. تقول لي يعني حتى في ماتش بورتو كنت رامي الفوطه؟ ممكن اسالك ماتش بورتو انت عملت ايه في الاخر؟ جبت 4 اهداف. طب على حساب ده عملت ايه؟ بس قابلت 4 اهداف. في وقت بورتو كان متخبط خالص وانت كان عندك فرصه قوي. مش هنرجع بقى والنبي يا جماعه الكلام ده، انا بس عشان ايه، عارف الكومنتات وعارف انواع الكومنتات اللي هتيجي عامله ازاي. لا احنا ادائنا في كاس العالم ده ما كانش كويس، وما حدش يقنعني بالكلام ده خالص عشان انا مش هرد اصلا على الناس. تمام؟ عشان بس نبقى متفقين. فالجماهير فاهمه ده كويس قوي، واللي عايز يفهم يفهم يا جماعه، انا مش عايز يفهم ما يفهمش، ده رايي وانا حر في رايي يا سيدي. رايك مختلف يا عم قول لي انا رايي مختلف، ماشي تمام، برافو عليك. لكن من الاخر اللي واضح بقى، اللي انا شايفه بقى، هتكلم على اللي انا شايفه، الجماهير السنه دي مش جايه تهزر خالص. ما عندكوش فرصه لاي حاجه. تقول لي يعني هو احنا لو خسرنا ماتش بيراميدز او تعادلنا ماتش بيراميدز الدوري راح؟ بص انا ما اتكلمتش خالص على نتيجه الدوري بناء على ماتش بيراميدز. انا كلامي واضح، مصالحه الجماهير ماشي مع فريق انت ما كسبتوش السنه اللي فاتت وفي مشاكل معاه اصلا، فريق واخد بطوله افريقيا السنه اللي فاتت، فانت السنه دي مش هتنزل تعتمد حد. ده اللي الجماهير قالته السنه اللي فاتت. خلاص يا سيدي ماشي، نستنى السنه الجايه. ها ريبيرو كاس العالم للانديه ما لحقتش، ماشي هتلعب وديات، حاضر من عينينا. احنا شايفين ان الوديات برضو مش قد كده يا سيدي، مش مشكله. اول ماتش في الدوري تعادل، طب وبعدين؟ طيب يا سيدي ماشي. مفيش بقى، مفيش. السنه دي بيراميدز، الزمالك، اي فريق تاني مصري مفروغ منه، انت مش المفروض اصلا السنه دي تتعثر في اي حاجه. تقول لي بس التوفيق مش، انا فاهم يا جماعه الكلام ده، انا يعني ما بتكلمش على كده ومحدش يضيق ايه تفكيره معايا والنبي. انا بتكلم عليه ان انت السيزون كله هتلعب وهتموت نفسك. ما نلاقيش بقى خالص الاداء بتاع مباراه مودرن ده حاجات مستنيانا تاني. احنا مش طايقين نشوف ده، احنا قعدنا سيزون كامل بنتفرج على فريق بالاداء ده، تعبنا. فمباراه بيراميدز دي بالنسبه لي بدايه السيزون بقى. تخرج بيراميدز ده شايل 4. صالح الجماهير، ما تصالحنيش انا، يعني انا من الجماهير، صالح الجماهير. بس كده يا جماعه، الفيديوهات هتنزل تاني كتير زي الاول. الفتره اللي فاتت بس كان في شويه ظروف كده ما عرفتش ان انا ابقى بتابع تصوير فيديوهات وكده، الموضوع ده مجهد. وطبعا كانت فتره التوقفات، وانا كنت يعني قلت لكم انا ما كنتش ناوي اتكلم فتره التوقفات خالص، لان انا شفت ان مفيش محتوى، الكلام كله يتلخص في قعده يعني، وده اللي انا عملته ساعتها. بس كده، شكرا جدا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.